علي اخوي وهذا شايب مربيه ويشهد الله اللي يشوف اكثر من شيبان اللي في الجنوب وجهك ابيض. اقول نبداكم. وين ابو بدر جلاله حي؟ موجود هنا موجود ابو بدر. يقول قبل ما امدح الفرسان ابى ابدي بخالق الفرسان عظيم الشان رب الخلق سبحانه مقوينا. لك الحمد ولك المنه ولك التسبيح يا رحمن ولك الدمعه من القلوب انتهابك يا مهادينا. بعد ذكر الله نمدح قايد مصر الجميع حصان ابو ناصر صباح الديره اللي صبحه مضوينا. ابو ناصر اخو مريم بفعله يرجح الميزان لو نعدد افعال الطيب نبطيمات خاوينا. ساعه ما هي غريبه لا يقود الحق بالميدان ابد ما هو تهاونا ولا بالنخ ويكفينا. 8 سنين اخونا في حديد السجن والسجان لا انت يا شعب الكويت وقايد فينا. ونواب الدواير ولا خص ايش خير المطراس. سلام الله عليكم كل نايب ما يوالينا. مسحتوا دمعة العود الذي وقت الفرح زعلان ومسحتوا دمعة الام الحزينة لا تبكينا. ومن الفرحة سبقنا السحبة ودمع بالمطر لمزان. وقليله يا علي يا اخوي شوف خبرات اراضينا تشاركنا الفرح وتهني ربع فيك بالعقران. على مرحبا يا الصحة والسلامة الله